السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ والله يا خوتي لا برد قاصح نيت ديال القطنيه والله القاص. المهم اخوتي كما كتشوفوا كيفاش دوزت هذا الفيديو، كيفاش دوزت نهاري ديال السبت هو هذا اخوتي. المهم كما كتشوفوا درت اخوتي شليطه ديال الباربه وبصيله شوية المعدنوس، ما شاركتش معكم الطياب وداكشي لحقاش كنت خايده في حوايج اخرى. صافي هنا اخوتي كما كتشوفوا العديسه وشريتي الخبز من الزنقة مع عجينه شاي. غنتغداو وغادي نوض واحد الروتين فاعل تارك هو ديال قليان الشفنج. قليان الشفنج هو التصبين عندنا حنايا. دابا حنا في العائلة شنو كديري؟ كنقلي الشفنج. تقلي الشفنج هي التصبين. كما كنوريكم راه عندي ماكينة اوتوماتيك، هذه كتصبن ما كتنشفش، ولكن التصبين ديالها زوين الصراحة. الله تصبين زويون، كتصبن زوين. ولكن خصني عاوتاني وحده اخرى ديال النشاف، عاوتاني اخرى عندي فيها الصابون، فيها النشاف وما فيهاش الفراكه مزيانه. ايوا المهم قوت القجاقل راكم عارفين، وحده كتكمل الاخرى وصافي. هاد ما كان. المهم اخوتي عندي هنا واحد 3 الدورات قلت نحيدهم مع خويا حوايجو اليوم repos، حويجاتو ديال الخدمة وداك الشيء قلت ندوزهم. ايوا وغادي ننشر الحويجات وغنشارك معاكم اليوم فاش فقت مشيت للسويقه. ايوا شنو جبت من السويقه؟ ماشي التقضيه، التقضيه ديالي ليا ولبنتي، التكسينه اخوتي. المهم خليكم معايا اخوتي. هنايا راني وريتكم بعد ما ساليت الصابون طلعت الشبيكه باش غادي نشر التصبين. شنو الشبيكه؟ حاشاكم البانيو، طلعت البانيو فيه الحوايج. الشبكة راني عاد نشريها ان شاء الله. هنا خوتي جيت نوريكم، شوفوا جارتي مسكينه. اش غادي نقول لكم؟ دعيو معايا ربي يسهل عليا، دعيو معايا لما ندير la forme لهاد السطح وحق الله العظيم. الا عرفتي راه مسكينه هي وليداتها، اش غادي نقول لكم؟ راه كتكون ناعسه مسكينه وفي ديك الشتاوي راه عندها مسكينه هي الشرشير هابط لها فوق راسها هي وليداتها. شوفوا مسكينه شنو دارت، ناضت خدات شوية السيمه ودارتها في ديك الجنب ملي كيهود لها الماء. تشرشير اخوتي راه ماشي دق نقولوا نقيطه نقيطه، كيشرشر عليها البيت. المهم شوف مسكينه ديبانات وصافي. شوفوا الاصلاح اللي كيديروا، الاصلاح هما كيخرجوا لا الجناي لا يشوفوا لا حتى شي حاجة، صافي ما كاين عدوز. ولكن حسبي الله ونعم الوكيل، هادشي ما غادي نقول، حسبي الله ونعم الوكيل. المهم تي مسكينه مشات هكاك لقبرها، والجاره مسكينه هي في قصة حتى هي. شوفي كل خطره كترقع رقيعه. اما لا جيت نوريكم بيتها ونوريكم الحفاري عاوتاني اللي عندها في البيت وفي الكوزينة، هلا يوريكم. والله يدير شي تاويت الخير وصافي. دعيو معايا يسهل عليا ربي. والله تنجيب لها المعلم ونجيب السلعة وندير la forme لداك السطح، لا هي ولا الجار. بصراحة الله ال forme السطح كامل تعاود، واخا ما ديالنا شاي ديال مواليها. المهم اساس الانسان ما يبقاش جالس في شي حاجة اللي هي فاسدة وما ضارة لاي واحد، هذا الشيء ما يقول. المهم اخوتي كما كتشوفوا هنا من بعد ما نشرت التصبين ساليت ونشرتو، راكم عارفين اني انا عندي مع داك العود ضروري خصني نهز به الحوايج. انا باقا جايبه داكشي ديال العروبية، خصني ضروري كنتفكر العروبية تندير هاد العصا هادي. والحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. المهم اخوتي كما شفتوا هنايا من بعد ما التصبين نشرتو وخليتو هنا راه حتى العشية هادشي درتو، راه مور الغدا عاد درتو وخلاص. هادشي راني تقديتو اللي غنشارك معكم دابا، تقديتو في الصباح. خرجت الصباح فطرت خلاص، بنتي كانت باقا ناعسه، خويا تا هو كان خرج صافي. وخرجت انايا، خرجت نشوف شنو كاين في السويقه، زعما قلت نجيب الحوت ولا نجيب شي حاجة مع ديك العديسه، ساعة ما كانش. صافي هي فين طيبت العديسه بوحدها ودرت شليطه وصلات يعني. المهم راه حنا واكلين ما نموتو. المهم هنا خرجت مشيت عند ديك السيدة اللي كنت شاركت معكم اللبسه ديالي، مشيت خرجت لعندها خوتي، لقيت عندها هاد اللبسه هادي ديال الصوف اللي دابا خارجه موضة، لقيتها في قياس بنتي. انا باقا ما درتش هاد الموديل هذا، يسهل مولانا الكريم، ولكن لا لبست بنتي بحال اللي لبست انا والله. واش نتوما بحال الا لبستو وليداتكم بحال اللي لبستو، ولا هي انا اللي عندي هاد الكبده الهبيله؟ المهم اخوتي كما كتشوفوا سخيخنا بعدا تلبسها بعدا، وهاد اللوين هذا عجبني، ما يبانش فيه حتى الوسخ. كما قلت لكم انا بنتي مكرفيصه، ما كتحافظش على الحاجة نهائيا، مكرفيصه. هي جاتها شوية من الصمته، كلشي يقدر اللي يقول لي راه اللبسه كبيرة عليها. هذه هي الطاي ديال بنتي تبارك الله خارجه طويلة، هي ضعيفة ولكن طويلة، كتلبس اكثر من السن ديالها تبارك الله. ولكن الصمته كما قلت لكم جايها شوية واسعة، ولكن عندي لها لاستيك ليه وتبقى تلبسها تجيها مزيانه، يعني اللهم الحاجة الوافيه ولا تلبسيها وتضيع لك. بعدا quand même بعدا تلبسها في هذا البرد هذا تسخن بها. عجبوني كميمات مجموعين الكويل داكشي زويون صراحة الله. هذا خوتي راه كانت تبيعهم ب 3000 ريال، انا حسبتها لي ب 2800 ريال باش حسبتها لي، ولكن كريدي، يعني كل خطره تندوز لها طريف، ولكن ماشي داك الطريف عاوتاني ديال دوزي 100 ريال دوزي 1000 فرانك، لا كندير يومين 3 ايام دير لها 40 درهم دير لها 600. مهم على حسب كل خطره وشنو كانت عندي كاع نقدر نعطيها لها كاملة، ما كانتش عندي شافني الله. وليت دزت عند واحد جارتنا حتى هي كتحط في السويقه، لقيت عندها هاد الصنيدلات هادو، انا هي دايزه قالت لي اجي بغيت لك هادي الله يسهل عليك، هادي راه النميره ديال رجلك ديها. قلت لها راه ما عنديش مع هاد ال style هذا، قالت لي لا والو عتجيك فنه عرفتي، وحشامت بيني وبينكم. وديت انا بصراحة كنت باغا صابو، ولكن باش عجباتني قويصحه، ماشي من هذوك اللي هما دغيا كي روطب دغيا تيهبطوا، ديال اللي عجباتني فيها. قلت لها راه والله ما نخيبك حتى انت كترزقي الله الصباح هذا ما عندنا ما نديرو. حسبتها لي ب 1400 ريال اخوتي، ديتها ب 1400، ولكن شكيلها زويون صراحة الله. ما عندي نيت واحد الكويط مات الموبره في الكحل، دابا نشاركها معكم ان شاء الله باش نلبسها معاها، راني ما شاركتهاش معاكم. وهاد السبرديله هذا خوتي كان جات لبنتي العام اللي فات، كانت صيفطاتها لها اختي منين نقول لكم، لا ما مشات ليا تا منين. المهم كانت صيفطاتها لها اختي وصافي. كما كتشوفوا هنايا هي البيض والكحل، وكان خلاص العام اللي فات حيت كان قربت زعما كان شهر 3 هذاك يا ربي، كان شهر 3 ولا شهر 4 باش صيفطات لها هذا الموديل هذا. كانت صيفطاتها لها وقلت لها بنتي ما عندك لاش تضيعيها، وانت عندك سبرديلات. انا ما نكذبش عليكم البنت عندي ما كتحافظش باخص البيض تتكرفصو بزاف. قلت لها شوفي بنتي، قلت لها ما عندك لاش تلبسيها دابا، خليتها العام الجاي ولبسيها ان شاء الله احيانا سيدي ربي. صافي شنو خديت لها، خليتها لها باش نلبسها لها ان شاء الله الا كتب مولانا. قال لك الاثنين ان شاء الله كاينه القراية ان شاء الله باذن الله. قال لك صافي ما بقى لا اضراب لا والو، غنلبسها لها هي وديك اللبسه ان شاء الله. وخديت لها هاد البانطوفه هادي، بالنسبة هكا كتجي من المدرسة كتحيد، عندها ال sabot ميكا، عندها صنداله ميكا، هو البانطوفه ما عندهاش، صغارت عليها ديال العام اللي فات. ايوا قلت ندي لها هادي زويونه بالودينات وسخيخنه، وتا السميله ديالها قويصحه، ماشي من هذوك قومه زعما، ماشي تا من هذوك اللي قاصحين. عجباتني في الصراحة والله. ايوا ديت لها هاد البانطوفه هادي، تشوفوا فيها داك ال marron داك الشويبي، غزاله الصراحة الله. كي لقيت انا شي وحيده في النمرة ديال رجلي كي ديتها. المهم ديت لها هاد جوج حويجات وانا خديت ديك الصنيديله. ايوا هذا ما كان. المهم كما قال هذاك متفتفين، هاد نسيت ما قلت لكم اخوتي البانطوفه حسبتها لي مسكينه هذه السيدة نيت اللي خديت من عندها الكسوة، هي اللي ديت من عندها البانطوفه، حسبتها لي ب 1300 باش حسبتها ليا. قالت لي براس مالها والله ما نحيد لك انت ما كتعطليش عليا وداك الشيء. قالت لي نحسبها لك ب 1300. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. المهم هادشي اللي شاركت معكم ديال هاد النهار ديال السبت كيفاش دوزتو. ايوا ويحن الله في نهار الحد. هذا ما كان اخوتي، نتمنى الفيديو يعجبكم، وكنشكركم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الجميلة بحالكم. الله يسهل عليكم والله يكبر بكم، ونتمنى وان شاء الله نحط لكم شي فيديو زوين في المستوى نهار الحد. يا ربي يا ربي تيسرها من عندك يا مولانا الكريم. وهنا غادي نقول لكم مع السلامة، فيديو قادم ان شاء الله. شكرا لكم.